بسم الله الرحمن الرحيم. شعب مصر العظيم، أيها الشعب الأبي الكريم، اسمحوا لي أن أنا أتوجه إليكم جميعا بكل التحية والتقدير والاحترام. اسمحوا لي أن أنا أتكلم معاكم كمواطن مصري، وبغض النظر تماما على أن أنا مرشح لانتخابات الرئاسة. مصر دلوقتي بتمر بلحظة فارقة في تاريخها، ومصر كمان بتدعونا جميعا ان احنا نتحرك بكل قوة وبكل فاعلية وبكل تجرد عشان نحميها ونحمي مستقبلها. الحقيقة المصريين في الخارج قدموا مثل رائع جدا، والدنيا كلها كانت بتتفرج عليهم وهم يعني بيتحركوا في كل دولة تقريبا عشان يدلوا بأصواتهم في الانتخابات. المظهر ده والشكل الرائع ده ادى صورة قوية جدا في الخارج وكمان في الداخل هنا، ان في إرادة للمصريين، وان المصريين بيعبروا عن إرادتهم وبيتحركوا عشان ينفذوا هذه الإرادة. احنا اتكلمنا كتير خلال الفترة اللي فاتت عن أهمية ان احنا ننهي خارطة الطريق بشكل مش جيد، بشكل هايل، عشان ندي رسالة قوية جدا للداخل والخارج. بقولها مرة تانية، نزول المصريين جميعا عشان يدلوا بأصواتهم في الانتخابات هتبقى رسالة قوية وتعبير حقيقي عن إرادة هذا الشعب اللي لما بيعوز يعمل حاجة بيعملها. ثورة واتنين كمان أكدت إرادته وأكدت قدرته على أنه هو بيعمل المستحيل. عشان كده اسمحوا لي أن أنا أتوجه إليكم جميعا، لكل المصريين، يعني المرأة المصرية اللي أكدت إنها بنت الوطنية المصرية. اسمحي لي إن أنا أطلب منك، زوجة كنت أو ابنة أو أخت، إنك تتحركي عشان تأكدي ده مرة تانية أمام صندوق الانتخابات. كمان الشباب، شباب مصر، شباب مصر القوة، شباب مصر الأمل القادر على صناعة المستقبل، أنا بطلب منه إنه ينزل ويدلي بصوته بغض النظر هو عايز يعطي صوته لمين. في النهاية أنا بكلم كل مصري ومصرية، هو فين، هو مين، هو ديانته إيه، توجهاته إيه، انتمائه إيه، مش مهم. المهم إنه في حاجة بتجمعنا كلنا، هي حبنا لبلدنا وخوفنا عليها واستعدادنا إن احنا نضحي عشانها. فالوقت اللي احنا فيه ده هو وقت التحرك لكل المصريين. مش هيبقى كفاية أبدا
عدد أبدا، كل المصريين عندنا عدد ضخم جدا له حق الانتخاب، فوق ال50 مليون. مش معقول. كان في ناس بتكلمني وبتقول لي يعني في تحديات في الداخل والخارج. كنت برد عليهم بقول لهم صندوق الانتخابات. فيسألوا يعني الدلالة بتاع ده ايه؟ الدلالة بتاعت صندوق الانتخابات ان في اجماع وطني قوي وواسع جدا على مستوى الدولة، على مستوى الجمهورية. ده بينعكس على قوة القادم، سواء كان في التحرك في الداخل هنا أو كان التحرك عشان الخارج. أرجو أن يكون رسالتي البسيطة ديت تكون وصلت ليكم. يعني من فضلكم كلكم، مهما كانت يعني دول يومين فقط بيتبني فيهم وبيترسم فيهم مستقبل مصر، والتاريخ بيكتب وبيسجل احنا بنعمل ايه لبلدنا. انا متأكد ان اجهزة الدولة هتعمل بكل قوة عشان توفر الامن والامان. الجيش والشرطة هتبذل كل الجهود، انا متأكد، زي ما عملوا قبل كده، وبالتالي اكتر كمان خلال المرحلة ديت. انا في الاخر بقول يا رب ولي من يصلح شأن مصر. يا رب احفظ مصر. يا رب احفظ مصر. يا رب احفظ مصر. تحيا مصر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.